كنلقى الفيديو ديالها. السيدة اول حاجة كتبان بانها ما عندهاش العقل. السيدة هضرت غير في الكره، جابت هذاك الشيء صحيح، كلشي ولا كيهز ليها ال drapeau. تنقسم لكم بالله حتى بنادم تيصيفط لها الفلوس، وهادشي شفتو بعيني في التيك توك. تخيلوا معايا ان بنادم وصلت فيه الدرجة كيصيفط الفلوس لواحد السيدة اللي حمقى واللي كتبقى تخربق في الهضرة ديالها باش تقول لها انت راه غتزوجي، انت ما غاديش تزوجي، انت فوتي عليك فلانه صحاباتك. شوف في الناس كي وصلات. واش اخبارك بان هادشي كيدل على عدم الايمان ديالك بالله؟ والمشكل الجيل ديالنا حنا، الجيل ديالنا حنا ديال التسعينات والالفينات وكل شيء، يعني جيل واعي وقاري وعارف بزاف ديال. دير like واسمعني مزيان. الا بغيتي تشري شي حساب نتفليكس او سبوتيفاي او شاهد وبزاف ديال الحسابات اللي كيبانوا لكم دابا في الشاشة، او باغي تطلع شي compte ديالك للانستا ولا الفيسبوك ولا التيك توك، او باغي تشحن اي لعبه في التليفون، او تشري شي compte ديال فري فاير ولا بيس ولا التيك توك ويكون واجد ويكونوا فيه المتابعين حقيقيين، فراه هادشي كامل واكثر من هادشي تيتواجد عندنا. ما عليكم الا ديروا واحد الحاجة بسيطة، هو انكم تصيفطوا لنا في هذا الواتساب اللي كيبان لكم دابا في الشاشة، ومرحبا بكم. حنا ماشي بحالنا بحال الاخرين، وانما حنا معروفين.